بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا وجعلته سهلا، وأنت الذي تجعل الصعب إن شئت سهلا. هنتكلم النهاردة على الفتيل الخشب وإزاي إن إحنا بنقدر نعمله وتصنيعه يعني. أولا أنا كنت اتكلمت قبل كده، قلت إن هو بيتعمل من خشب معين. هو متوفر عندي، بيبقى ده المقاسات بتاعته زي ما أنت محتاج، المقاس اللي أنت عايزه بتطلبه بالشكل ده. هو خفيف جدا الخشب ده، يعني كل دي ما تعملش مثلا على بعضها 2 جرام هوا خالص، بس هو ده المستخدم في صناعة فتيل الخشب للشمع يعني. اول حاجة، هو انا ببيع المقاسات اللي موجودة بتبقى 40 سنتي في 10، يعني العرض ده بيبقى 10 سنتي في 40. ولو انت عايز 80 موجود، يعني 80 او 40. ال 80 ده كامل وال 40 نص. بصوا يا جماعة، احنا اولا هو ليه يعني، بص لو احنا عملناه كده هو طري جدا زي ما اتفقنا، فلازم اما اجي اقطعه بقطعه بالطول، مش بقطعه بالعرض، يعني ما بقطعوش من ناحيه العشرة، لا اقطعه من ناحيه ايه، الحته الطويله بتاعته. جميل. باجي هنا باخد المقاس بتاعي حسب القطر اللي انا بشتغل بيه في الكاس بتاعي او الشمعه او كده. يعني انا مثلا عندي الكاس ده، مثلا لو انا هنقيس دي مثلا كده، دي عامله 10 سنتي، فباخد منه مثلا، ناخد منه 3 سنتي كده، هتتناسب مع العشرة عشان ما يعمليش اللي هو التعكر اللي في النص. بقطعها كده بكل سهولة بالقطر، المقاس بتاعه الشكل ده كده. وبجيب زيت زيتون، زيت زيتون عادي خالص، وابدأ ان انا اغمس فيه الحاجة اللي انا عايز اعملها، اللي هو المقاس اللي انا عايز اعمله. اكسر ده شوية كده، بغطسه كده وبسيبه فيها يومين يشرب براحته. وممكن عشان انا اقدر اخليه يشرب بسرعه، فببدا اديله بس ايه، تشريطه صغيره كده بالقطر، حاجه بسيطه قوي مش كتير، بسيطه كده قوي بالقطر، بحيث ان زيت الزيتون يعني يتخلله، يبقى جواه بسيط كده. وبسيبها يومين. بعد يومين، يعني احنا عندنا مثلا الحاجات دي طلعت، يعني ده بقى لها فتره عندي. انا عايز بس ايه اوريكم. بعد يومين بقوم طلعها، اجيب مناديل كده واطلع اللي انا عامله ده، واحطه هنا على المنديل عشان ينشف. طيب ادينا كده عرفنا الخطوه الثانيه. يبقى اول حاجه قطعنا المقاس اللي احنا عايزينه وبنحطه لمده يومين. طبعا زيت الزيتون مذكور في القران، في سوره النور، اللي هي الايه اللي بتقول يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. احنا كده خلاص خلصنا. هو احنا بقى هنسيبه ايه، يعني هننشفه كده بسرعه ونبدا نشتغل على طول في الشمع بتاعنا. تمام. هنيجي كده، انا كنت مجهز حتتين دول، ده برضو بقالهم فتره في الزيت. انا كنت مجهزهم ليه بقى؟ عشان اوريكم القطعيه دي، قطعيه بالعرض، هتلاقي الشرط بتاعتها بالعرض، ودي قطعيه بالطول، هنشوف الفرق ما بين الاتنين. انا عامل صغير كده عشان هنعمل اتنين جنب بعض. ماشي يا جماعه. اول حاجه باجي هنا مسدس الشمع اهو، هنحط اللي بالطول، اللي احنا مقطعينها بالطول كده اهي، ودي اللي مقطعه بالعرض نحطها في الجنب التاني كده. خلاص. انت لو عايز مثلا تعمل القصه دي عايز لها مثلا قاعده، حضرتك بتاخد قاعده زي دي كده صغيره،
وبتبدأ ان انت تقطعها كده بمقص عادي خالص، بتقطع بمقص عادي كده زي دي، وتحط فيها الفتيل بتاعك كده. ده لو انت عايز تخلي تعملها بقعدة يعني كده، وتحطها زي ما انت عايز بقى كده، مثلا زي ما تحطها بتثبتها وخلاص. تمام، ده لو انت عايز تعمل لها قعدة. تمام، هنجيب بقى الشمع بتاعنا نبدأ نصبه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا اي نوع شمع بقى انت عايزه دي بتاعتك انت. جميل، هنسيبها بقى شويه كده تبرد وارجع لكم تاني ونولع الاتنين ونشوف. ده احنا قلنا قطعيته بالطول زي ما قطعناها بالطول، ده قطعناها بالعرض. هنشوف الفرق ما بين الاتنين في الاشتعال بتاعه، وهرجع لكم تاني اول ما تنشف معايا الشمعة. هي نشفت اهي معانا. هنبص بقى على اللي احنا قلنا عليه. اولا احنا اتكلمنا ان في اللي هي واحده بالطول وواحده بالعرض. دي اللي بالطول، نولع اهو، ونولع التانية برضو. بس يا جماعه رجاء ما نكترش يعني ما نطولوش من فوق الفتيل، ما بقاش طويل من فوق. بصوا يا جماعه، دي اللي بالعرض زي ما اتفقنا، ودي اللي بالطول اللي احنا قطعناها بالطول. شايفين اللي مقطوعه بالطول شغاله معانا زي الفل اهي، واللي مقطوعه بالعرض شايفين عامله ازاي؟ مش عارف انتوا شايفين كده في الكاميرا كويس ولا لا؟ الاتنين شغالين، بس دي شوفوا الاشتعال بتاعها ضعيف جدا، دي شغاله معانا اهي، مش مشكله.